السلام عليكم الحباب، دائما مع La Bijou Casa ومرحبا بجميع. ما تعطيش الفيديو وقعد معايا حتى للتالي. دائما يوم الجمعة والسبت التقلاش وال promotion. الناس اللي دات الخواتم بصحتكم، مناقش بصحتكم، اللي استافدوا من ال promotion بصحتهم بصحتهم. صحيح حبابنا، اليوم arrivage جديد نتاع السلسلة الكريفشه الطليان 18 carats بها بال gourmette. وسمية هاد الخطرة غلطنا لكم شويه، ما جبنا لكمش كيما الخطرة اللي فاتت، شوية خفيفة. شوف معايا، كاين حتى les duos gourmette plus كريفشه، ça y est plus la chaîne. بسم الله ما شاء الله، السلعة اللهم زد وبارك. وراه كاين la quantité كامل تلمسان تدي. هاد الخطرة ما جبت لكمش 10 وما جبت لكمش 20، la quantité بسم الله ما شاء الله. le prix تاع la chaîne حبابنا، نعاود لكم، طاليان 18 carats 750. عندك معايا غير la fermeture قداش هذه من الغليظه. صحيح حبابنا، شوف معايا كي ال gourmette كي la chaîne. prix تاع ال gourmette 5 ملايين و500، ال prix تاع la chaîne 9 ملايين و500. نعاود لكم، 5 و500، 9 و500، ومن الغليظه. اكدت لي على من الغليظه، شحال ما تكون فيها الميزان بزاف شحال ما تزيد la solde. Alors مرحبا بكم اينما كنتم. وال prix تاع الديو نقص لكم 100,000 منا و100,000 منا، يطيح لكم 14 مليون و800. يصلح حتى اللي راهم قراب للزواج ولا عنده العرس قريب والمالية شوية قليله. ها هو هذا، بسم الله ما شاء الله، حاجة طليان، حاجة top تاع tous les jours اللي ما تنحيهش. بسم الله ما شاء الله. هما دو حبابنا، المحل toujours في النيغري شتوان. partagez لي، commentez لي، les j'aime، ومرحبا بك، وطاقي لي وبعث لي كاع الناس اللي تعرفهم. راني جايب لك affaire باش تستنفع انت وغيرك. مرحبا بالجميع. يا دراو ال quantité حبابنا. Alors يوم السبت ان شاء الله Bijou Casa يرحب بالجميع. سلام الله عليكم وجمعه مباركة.